السلام عليكم، كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا. غادي نهضروا اليوم الاخوان على الفيضانات ديال الدار البيضاء. غادي نهضروا اخوتي على الدار البيضاء، غادي نهضروا على شنو واقع في الدار البيضاء، غادي نهضروا اخوتي على التساقطات المطريه الاخيرة. والناس اخوتي راه الناس ما شاء الله، يعني هاد الشتاء يعني كرفسات الناس. شفنا فيديوهات على قناة شوف تيفي. اليوم غادي نهضروا لكم اخوتي على الحقيقة كاملة ديال هاد الفيضانات وشنو واقع. عاجل، يعني استشاط المغاربة غضبا من الصور متداولة للفيضانات أصابت مدينة الدار البيضاء العاصمة الاقتصادية والقلب النابض للمغرب. وصرف معلقون غضبهم في منشورات حانقة والساخرة. لم تهطل في المدينة الدار البيضاء أمطار طوفانية ليلة أمس، لكن تلك الكمية المعقولة تسببت في تأثير فضحت أزمة البنية التحتية في المدينة. وتناقل رواد المواقع التواصل الاجتماعي صور للقطار الترامواي يشق أعباب المياه كأنه سفينة، والأخرى لسيارة في الشوارع. اذا اخوان، شفنا بعينينا السيارة اللي ما قدرتش انها تواكب ذاك الامياه الكثيره، سبحان الله، ما قدرتش تمشي فوق الماء باش انها دوز. فما بالك الاخوان اللي انسان عنده غير دابة، انسان عنده غير بغل وشاريون، كيفاش غادي يقدر يدوز الاخوان؟ سبحان الله. يعني هاد الشتاء، يعني سولت انا الجد ديالي قال لي هاد الشتاء هادي زمان ما شفناها. حنا ك youtubers الاخوان، يعني بغينا يعني هاد الشتاء الله سبحانه وتعالى يستجب الدعاء ديالنا بانها تطيح على قد النفع، كما تيقولوا الناس القدام، الله يعطيها لنا على قد النفع. اذا اخوان، انا في هذه اللحظات كنسجل لكم فيديو كتسمعوا، كنظن ان الصوت ديال الشتاء ما شاء الله، شتاء غزيرة جدا والامطار كبيرة. حنا كنوجهوا هذا ال message هذا ليكم نتوما المتتبعين، الناس العاديين بحالنا حنا، يعني غادي نهضروا غير نيشان. توخوا الحذر ديالكم. انسان يكون غادي في الطريق، الطوموبيل ديالو او على رجليه، يحاول كل ما امكن انه يشوف الطريق كي دايرة، يشوف الامور عنده كي دايرة، يشوف ربما انك تكون غادي في الطريق وتلقى شي حفره او تلقى شي حاجة، وهذا الشيء كيشكل خطر كبير على الحياة ديالك. حنا كنتمناو السلامة للجميع ان شاء الله. غادي نكمل لكم اخوتي المقطع حسب موقع يعني العربي الجديد. وتناقل رواد المواقع التواصل الاجتماعي صورا لقطار الترامواي يشق عباب المياه كأنه سفينة، والأخرى للسيارات في الشوارع تجري من تحتها المياه مسببة لها شللا وتوقف، ومجموعة صور أخرى لأحياء وقد تحولت إلى بحيرات من الماء والطين، بينما المواطنون يتنافقدون الزخات الفارين. اخوان، شفنا ايضا مواطنين فارين من الشتاء، راكم عارفين. ونشرت صحيفة غرين كيسكس عينة من الصور الشوارع العائمة المعلقة بسخرية لا تقل عن لي بأنك من عشاق السفر وأماكن سياحية جميلة وأنت تزور مدينة فينيسيا الإيطالية ليلا. وأنشد محمد محليا أغنية شعبية مع كلمات جديدة تقول: الدار البيضاء غرقت في قطرتين، عفوا إخوان. ما أسعدني بعمدة المدينة الذي أعرق داري، والنادي الرجاء البيضاوي غرق لي في الملعب. إذا إخواني في الله، احنا غادي نعاودوا نوجهوا واحد ال message لكم الاخوان، توخوا الحذر مع هاد الظرفية هذه. كنظن انها تقريبا غتبقى واحد 3 ايام من 4 ايام اخرى، الله علم لله سبحانه وتعالى. توخوا الحذر ونسأل السلامة للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان، اشتركوا في القناة، فعلوا زر جرس، ديروا إشعارات الإخوان، بارطاجيو هذه القناة، بغيت نطلعها يعني وبغيت نترزق منها الله. والسلام عليكم ورحمة الله.